إلياس كان شاب هادي، محب، ما بيجرح حدا بكلمة، ما بيزعل حدا. أنا كنت إنه very protective mother. كنت أقوم شي مرتين بالليل غطي وأتأكد إنه ال AC مش قوي عليه، بس خطفوا لي إياه كتير بكير من بيته، من أوضته، من حدي. أنا حياتي ما رح تكون ولا مرة بقى مثل ما كنت قبل. حياتنا نحن خلص، أنا شخص رح يكون عايش بس هو فعليا ميت. لازم ما ننسى اللي صار، مش بس إنه ما ننسى إلياس، إنه ما ننسى هيدا اللي صار، لأنه ممكن هيدا يصير كل يوم بولد من ولادكم. شي مرة بحياتنا رح نحاسب حدا. أنا كل يوم كتير كتير أنا مشتاقة لابني. صعب أكتر من ما ممكن حدا يتخيل. أنا فقدت وحيدة، ابني الوحيد. إن شاء الله ما حدا يدوقها، بس أنا بدي بس فكر باللي كانوا السبب، كيف عم يقدروا يكفوا حياتهم. بطلب من ابني يسامحني لأنه خليته بلبنان. كل يوم أنا بقول له سامحني يا ابني لأنه خليتك بلبنان، لأنه سقت بالبلد الغلط. Enjoy every minute مع أولادكم. أنا بدفع حياتي ما دقيقة. بدي أقول لكم إنه غمرون، غمرون كتير، لأنه هيدي الغمرة كتير غالية. بحب أتذكره لإلياس بقلبه الطيب وب قد إيه كان يسامح العالم وما كان يحب يعمل مشاكل. كتير كان passionate وكان يحب to pursue his goals ويعمل شو ما يقدر إنه ليحققهم. وكان يضل مبسوط، يعني ولا مرة شفنا إلياس إلا مبسوط، ولا مرة كان يكون زعلان أو معصب. هلا يعني الأغاني اللي كان عم بيعملهم إنه بدنا إنه العالم تضل تسمعها، إنه وما يروح إلياس يعني عن بالهم. Daddy cooking up. A little ice is my only vice. I try to stay away from ice. Balled out, don't care about the price. With my guys, but no fakes or rats. Send flames, but you still ain't valid. Cut the club, but you still ain't at it, yeah. Yeah. يعني إذا ما كان هيك كنا نحس إنه في شي ناقص، بتحس يعني بالفرق. وهلا يعني أكيد حاسين إنه إلياس مش موجود معنا، بس بنفس الوقت هو موجود. وكنا نضل نضحك، يعني كل ما أشوفه بيكون عم يضحك، هيك بحب العالم يتذكروه. أنا كنت عيط له شاب الأشرفية. إنه إلياس أثر فينا كلنا، أثر يعني مش بس فينا نحن، بس بكل هالبلد، فمش معقول حدا ينساه، ما حدا حيقدر ينساه. قررنا من وقت ما صارت إنه كل ما بدنا ناخد صورة، الشخص اللي على طرف الصورة بيفتح إيده لإلياس كأنه هو بعده موجود بيناتنا.